تسأل نفسك هي ليه بتعمل معاك كده؟ تعالى وانا اقول لك. الحل وصل بيك ان انت بتسأل نفسك السؤال ده هي ليه بتعمل معاك كده، ففي 3 اسباب ممكن يكون واحد منهم. بص يا معلم، اول حاجه يا اما انت بحبوح قوي وشخص بيدي كتير قوي من غير اي مقابل، يعني ما بتستناش ان هي ترد لك اي كلمه حلوه انت بتقولها او اي موقف حلو انت بتعمله، كل حاجه رايحه منك بس ما فيش اي حاجه جايه ليك. احب اقول لك ان هي اتعودت على كده وانت اصلا بقيت بالنسبه لها شخص محروق. انا بمعنى ان انت على طول مهتم بيها وعلى طول بتقول لها كلام حلو وخلاص ما فيش حاجه منك بقى ليها طعم من كتر ما انت بتعملها، مع العلم ان دي مش حاجه وحشه، بس برضه لو الشخص التاني بيبادلك نفس الموضوع. تاني سبب واسف نقول لك ان ممكن فعلا يكون في حد جه وخطف قلبها منك. ده بسبب ايه؟ ده بقى ليه اسباب كتيره ممكن نعملها في فيديو تاني. تالت حاجه واللي انت ممكن ما تبقاش عايز تصارح بيها نفسك، ان انت فعلا ممكن تطلع شخص بضال، خلاص اتخنقت منك ومش قادره تكمل معاك ومش قادره تستحملك. طبعا انت بتبقى شايف نفسك ان انت بتغلطش وان انت بتعملش حاجه وحشه، برضه بتبقى عايز تطلع نفسك ضحيه بالاونطه يعني. بس كده لو بتسال نفسك السؤال ده راجع نفسك في ال3 حاجات دول، واتمنى ان انت تعرف تحل الموضوع. ما تنساش تعمل لايك وفولو في الاخر. السلام عليكم.